كانت رياح قوية اليوم إخوان. السلام عليكم إخوان، تحياتي لكم وشكرا على المشاهدات والمتابعات الدائمة. كنتمنى لكم التوفيق. اليوم جبنا لكم واحد جوج طويرات جداد من فصيلة الكنار البري الموجود في شمال المغرب إن شاء الله، وفرجة ممتعة. الفيديو إن شاء الله غادي يكون فيه واحد ثلث ساعة إن شاء الله بحول الله. كنتمنى تكملوا الفيديو كامل باش تستافدوا من هاد الطيور هادو والخوت، تكون عندكم واحد التجربة اللي مزيانة ومميزة لهذه الطيور المغردة التي تمتاز في شمال المغرب، وهي من أجمل الطيور. وهناك العديد من البشر لم يعرفون هذا النوع من الطيور. هذا يا أخي المولوع أو يا أخي البطل، هذا الطائر هو طائر الكناري البري، وأصغر منقار وهو أصغر من الكناري. تحياتي لك أخي، فرجة ممتعة، أتمنى لك التوفيق. أكمل معي الفيديو لتستفيد. بالنسبة إخوان لهاد الطيور هادو، نتوما راه شفتوا الفيديو اللي تنزل البارح، الحمد لله راه جاب واحد المشاهدات عالية، راه اليوم واصل 12000 ولا 11000، كلشي كيرجع الفضل لكم. وهذه هي الحصيله اللي كانت تمور داك الصقر الخوت، هي هذه ذكر وانثى مهاجره جاءت الى قبضه نبيل واصبحت في مزرعه نبيل لعشاق الطيور. كنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم الخوت، وكنتمنى يكون بعض المشاركات والتعليقات. علاش؟ حيت التعليقات هي اللي كتحفزنا الخوت باش نزيدوا للقدام ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كاين الخوت، وتحياتي لكم وراكم عزاز وغاليين. وصبحنا الحمد لله الى وحده ويد واحد، واللي بغى شي حاجه مرحبا به في شمال المغرب، ترويض طيور او اي معلومه مرحبا بك يا اخي. الكبار تتعامل مع الكبار، وتحياتي لكم. اكمل الفيديو يا صديقي، فرجه ممتعه لك. الفيديو فيه ثلث ساعه ان شاء الله، اكمل معنا الفيديو.